واحد الشخص اللي هو عنده جنان هنا وصرح بها، واللي بغى يعرف هذاك الشخص يهبط الفيديو ان شاء الله اللي تلاح مقبلا ويتفرج في الفيديو ويشوف التصريحات ديالو. كهو عنده جنان ديالو هو وتيخاف من الله سبحانه وتعالى، وصرح بالكلمة ديالو الصحيحة. تنتمناكم الاخوان ديالنا تبارطاجيو معنا هذا الفيديو هذا، نشوفوا هذه الشعرية وهذا العدس هذا واش كاين شي مسؤول غادي يقدر يبغيه راسو. هذا ك message تنوضحوا لهم. وزارة الصحه الله يجازيكم بخير، دخلوا شوفوا هذه القضية هذه. كاينين بزاف ديال المواضيع في تارودانت، وراه حقرتوا على هذه البلاد هذه وتعديتوا على هذه البلاد هذه. انا تنهضر بالحرقه، اقسم بالله العظيم الا تنهضر بالحرقه الاخوان ديالنا، وانتم عرفتوني الا مشات تطلع ليا الزعف اشنو غادي نقدر ندير. كاينين بزاف ديال المواضيع هنا في مدينة تارودانت اللي هما خصهم وخص هاد الناس هادو وخص هاد المسؤولين هادو واي مسؤولة.